هذا ربي، هبات ربانية ونفحات إيمانية، بشرح ممتع لأسماء الله الحسنى مع الشيخ خالد الخليوي. البر. ومن أسماء ربنا سبحانه وتعالى اسمه البر، وهو الواسع في إحسانه لخلقه، يعطي فلا يستطيع أحد عد نعمته أو إحصاءها، وهو سبحانه الصادق في وعده. ورد هذا الاسم العظيم في القرآن مرة واحدة، وذلك في قوله تعالى في سورة الطور: إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. وأمام هذا الاسم الجميل أقول: أولاً، إن مشاهدة بر الله تعالى على خلقه يثمر المحبة العظيمة في قلب العبد لربه البر. ثانياً، اعلم أن البر سبحانه يحب البر، والبر عطاء وخلق. قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام مسلم: البر حسن الخلق، فعلى قدر برك يكون بر الله لك وزيادة. ثالثا وأخيرا، من معاني بر الله تعالى صدقه في وعده، بل لا أصدق من الله وعدا. ففي سورة الزمر يقول الله تعالى عن المؤمنين: وقد ذاقوا حق اليقين، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. هذا ربي.